بسم الله الرحمن إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات خالدين فيها قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل إن الذين
خالدين فيها لا يبغون خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى قل إنما فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. كلا إن